الاكس اتش ار بتاعتي بعتت لي هديه عشان عيد العمال اللي هو الليبر دي، واول مره تعملها على فكره. بتقول لي حاجه بسيطه كده، بس انا شايف ان هي تبقى حلوه عليك في الفيديوهات، والله العظيم اعرف هي ايه. فهنفتحها مع بعض دلوقتي ونشوف هي ايه. بسم الله. ايه ده؟ استنى كده نشوف ايه ده. ساعة دي ولا ايه؟ استنى اهو، والله العظيم ما اعرف هي ايه. بسم الله. اهو. ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايه يا عم ميشو ده؟ ايه ده؟ دي نضار. استنى بقى كده. بسم الله. ايه العلب دي كلها يا عم؟ ايه ده؟ نضارة. استنوا كده بقى. بسم الله. ايه دي يا عم ميشو؟ حلوة. والله العظيم ما اعرف هي ايه، قسما بالله لسه فاتحها دلوقتي قدامكم وطلعت نضارة. حلوة يا جماعة ولا ايه؟ شكل كده هبعت لها حاجة كده هدية في أي عيد جاي. مش هينفع كده. والله العظيم أول مرة تعملها. يعني أنا كمان كنت مستغرب، يعني هي كانت الاتش ار بتاعتي من حوالي 5 سنين في الشركة التانية اللي أنا كنت شغال فيها يعني. بس هي شافت الأكونت بتاعي، ما أعرفش بقى بتبعت عليه. يلا ادي يا عمي، بحبكم جدا جدا جدا. السلام عليكم.